اليوم راح نسوي لكم اغرب رقيه ممكن تشوفوها بحياتكم. Oh my God، كاميرا شويه. Oh my God، من نبدي؟ السلام عليكم، شلونكم؟ اليوم انا جاي اتصفح بال social media، طبعا هذا اكسترا كلش طيب، دائما اشرب منه. المهم انا اتصفح بال social media، شفت فد فيديو كلش حلو عجبني. هسه خلينا نبدي نشوف شلون نحول هاي الرقية بطنها نسويها فد لوحة فنية مال فواكه. يلا يا جماعة تعالوا. يعني هسه كل اللي نحتاجه هاي الرقية، هاي اخذناها من السوق. زين، الحقه ب 3000 بيش يمكم بالسوق، اخذناها شوية لا كبيرة ولا صغيرة. هسه هاي كل الادوات اللي نحتاجها. نجيب هاي، نقول بسم الله. نحتاج سكينة من هاي الكبيرة، نقول بسم الله. مو حمرة كلش. يلا المهم احنا ما راح نحتاج الرقية، احنا راح نحتاج انه نفرغ الرقية ونبقي بس القشر. هاي الخاشوقة حتى شنو تفيدنا بعضها. فاهية طيبة. Wow wow، تشوفون المي الموجود اللي بيها؟ صدق ما قلتوا لي شنو رايكم بهذا هذا البدي؟ حلو مو؟ بس باعوا كمية الرقي اللي طلعناها. هسه الرقية فرغت. هسه شو نسوي؟ نجيب فواكه، جبت كرز وعنب نوعين. ها بابا، جبت كرز وعنب نوعين وتفاح وتين. هسه جبنا هاي الفواكه باعوا، بس اتمنى انه تكون تكفي، لان ما ابغى بصراحة رقيه كلش غميجه، اتمنى انه تكفي. زين، فواكه شيء ولا اروع. هسه خلينا نترس. كلش كبيرة، خوش عليها. هذا الكرز هسه هيك صارت. هسه شو نسوي؟ نخلي شوية من الرقي بما انه ما انترست، نرجعه بعد دمرنا الميز. زين، بعد شوية رقي. ها بابا، هسه هيك كملنا الرقية. شفت بالفيديو بصراحة خليه فد مادة بيض يخبطوها ويا المي، فرحت سالت قالوا هذا جيلاتين نباتي يصير شفاف. فهسه شو نسوي؟ كملنا هاي، خلينا نروح نسوي جيلاتين نباتي حتى نرجع نخليه بنص الرقية. هسه جبنا هذا جلي نباتي. طبعا تشوفون هاي الاصوات الحلوة، كل اني سويت ترتيب صغير بالسطح. المهم هسه هذا الجلي النباتي نجي نضيفه على الرقية. يقولون هذا راح يجمد من تخليه بالفريزر. بسم الله بسم الله. كن يحتاج الى بعد. هسه اخر شيء هاي لا تذبوها، ترى نحتاجها بالاخير حتى نقبق. هسه الرقية عندنا كملت، نخليها بالفريزر لحد ما تجمد، وراها نشوفكم اللوحة الفنية. يلا يا جماعة تعالوا. وجبناها وجت ويانا، وهسه الرقية عفناها 24 ساعة كملناها. بس بصراحة نسيتها شوية وقت، وين يابا فصايره ثلج، ما اعرف شلون راح اقصها، اذا ما اظن العملية نجحت. صايرة ثلج. هسه خلينا نبلش نشوف صدق اللي شفناه بالفيديو راح ينجح بهاي. خلينا نمطلها. ويلي wow ثلج. هسه نحتاج لنا نحتاج سكينة، ورجعنا سكينة ونقول بسم الله بسم الله. Oh my God، من هسه اذا طلعت تمام الكيلو ب 10000. رحمه لوالديكم ووقفوا سره. بسم الله. باردة، درجة الحرارة 50 وايديه مثلجة. بعد شوية. هاي ما يحتاج بعد. بسم الله، قربونا على الكاميرا شوية. Oh my God. يعني نقول انه نجحت نسبة 95%. Wow، شو مثلج من ايدي وجاي عرق من فوق. Wow، اعذرونا على هذا المنظر. شايفين هيك رق بحياتكم؟ هسه خلينا نجرب الطعم. نقول بسم الله. من نبدي؟ الركية عالمية، أنصحكم تجربوها، كلش طيبة، نجحت 100% عندي. أشوفكم خير.